السلام عليكم خوتي، في فيديو جديد. اللعبة المشهورة اللي راهي امامكم في الصوره، جبنا لكم واحد ال serveur ان شاء الله يعجبكم، يسموه Algerian City. donc نحط لكم ال lien تاعو في description في تحت في الفيديو، و serveur قوة قوه، هايل يعني. فتابعوا الفيديو وما تنسوش تبارطاجوا فان يعني يعجبكم ال serveur، بارطاجوا. خلونا نبداو. بو خاوتي، كي قلت لكم serveur قوه، وكاين اللي راه يقول لك هذا راه يدير من راسه ومن نوع، parce que صح قوه. شي صوالح تحوس عليهم في serveur واحد اخر ما تلقاهمش. يعني فيه mod، اي طوموبيل تحوس عليها تصيبها فيه، بلايص شابي، فيه شحال من حاجه. دوك نورو لكم، دوك شغل ما تقولوش غير يهضروا برك. دوك راني نوري لكم، رانا نسوقوا شوية لهنايا، السائق متهور شويه. بو بينما نقعدوش غير نسوقوا، دوك ندوكم من واحد الاماكن في ال serveur قوه، تابعونا. بو خاوتي، هذا منا يا سبيطار، اللي راه مريض ولا عنده شوية راسو ضرو يجي لهنايا. قارو منايا، انا راسي مش ضرني، سما نقدر نروح. بعد ما شفتو السبيطار ومكاش اللي راسو ضرو، دوك نروحو لل car dealer. بو اللي ما يعرفش car dealer هو مكان اللي يبيع السيارات، تبعوني، فيه واحد الطوموبيلات قوة. هذه هي كما راكم تشوفوا لهنايا، هذا هو ال car dealer. تدخلوا لهنايا وديروا buy vehicle وتخيروا الوطن اللي يعجبكم وبصحتكم. دوك نروحو ندوكم بلاصة واحدة اخرى، دوروا من هنايا شويه، نعرف نصب كيما على بالكم. وخاوتي، لا تعرفوا كش واحد يقبح ولا تدعوي الشر، جيبوا لهنا ال poste بياري اللي راكم تشوفوا فيه، يتهلاو فيه، يقصوا لك رعيه. كيما راكم تشوفوا رانا لحقنا البلديه، تجيب منها الكارطه تاعك، ومن بعد كي تولي تخدم تجي لهنايا باش تطلع ال level تاعك. شي واحد يسرق لك طوموبيلتك ولا، راه لهنايا ال poste police كيما راكم تشوفوا، تجي تقدم الشكوى تاعك لهنا ورايحين يرجعوا لك الطوموبيل تاعك، يفتحوا قضية كيما نقولوا حنا، parce que كيما على بالكم بلي هذه حياة واقعيه، يعني حاكي الواقع. اللي خصته طوموبيل، هنا عندي الحانوت تاعي فيه غير ال matériel خشين، يبعث لي يقول لي بلي جيت من اليوتيوب ولا من تيك توك وراح نتهلا فيه. عندي غير خشين، غير القدر قدرو والقدام. بعد ما وريتكم الحانوت تاعي، دروك نروحوا للميكانو. الميكانو شي يدير هنايا؟ تجي تطور الطوموبيل تاعك، تريقلها، دير لها كاع صوالح. خاوتي، كان هذا هو الفيديو تاعنا نهار اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم، وان شاء الله يكون عجبكم ال serveur. وراح نوجهوا كلمة شكر les admins والقائمين على هذا ال serveur، يعني vrais les hommes، واي حاجة تخصكم ولا اروحوا عندي، اروحوا عندهم، قولوا لهم بلي جينا من عند TNT. واللي ما يعرفش كاش حاجة ولا تلفلو يكتب لي لهنا في التعليقات وراح نرد عليه. كي تجربوا ويعجبكم ال serveur ما تنساوش تبارطاجونا وتدعمونا ب like وكاع، وراح نخلي لكم الروابط تاع الديسكورد والرابط تاع ال IP تاع ال serveur اسفل الفيديو، روحوا ادخلوا وتهلاو.